يابا، على هذا الجو البارد سويت لكم سحلب. جربوا الطريقة وطوني رأيكم بالتعليقات، والف الف عافية. اي، هذا القوام اللي احنا نريده. شوف شلون صار. يابا، اخر شي نزينه بالدارسين. يابا، اول شي نجيب جدر ونحتاج لتر كامل من الحليب نضيفه. يابا، بعدها نضيف 3 ملاعق اكل نشا، ونحتاج نص كوب شكر. هسه نبدي نجانس المكونات الى ان تذوب. يابا، هسه بعد ما ذابت عندنا المكونات نشغل النار ونظل نحرك الى ان يبدي يفور عندنا. هسه نضيف رشه مال هيل، شويه مستكه، ونحرك. اهم شيء يظلون تحركون به الى ان شويه يثخن عندكم. هسه نجيب الچمچه. اي، هذا القوام اللي احنا نريده. شوف شلون صار، شويه يثخن عندكم. هسه نطفي النار. شوفوا يابا شلون صار عندنا، هذا القوام اللي احنا نريده. هسه نقول بسم الله، نبدا نصب. هسه يابا اخر شيء نزينه بالدارسين. يلا نجرب نسويها، بسم الله. الله، فشي يخبل، لازم تجربوا. يابا، لهنا انتهى الفيديو مالتنا. اذا الفيديو عجبكم تنسون تحطون like، تعليق، اشتراك، ومع السلامه.